الله الرحمن الرحيم. أهلا ومرحبا بكم في نشرة مرور صباح يوم الثلاثاء الموافق 12 مارس لعام 2024، ثاني أيام رمضان المبارك. كل عام وأنتم بخير. ورشة عمل رسمية، دخول المدارس والجامعات، أيضا سادة الموظفين إلى كافة المصالح الحكومية والخدمية، القطاع العام القطاع الخاص، كافة المراحل التعليمية. كل هذا بينطلق في توقيت واحد يطلق عليه ساعات الذروة الصباحية. لذلك شهدت القاهرة الكبرى صباح اليوم كثافات متحركة على معظم المحاور والميادين والطرق الرئيسية في ظل انتشار خدمات مرورية مكثفة مدعمة بالأوناش والآليات والمساعدات الفنية لملاحظة حركة سير السيارات وعلى مدار اليوم الكامل. تم تأمين كافة مناطق الأعمال المستديمة بخدمات مرورية مكثفة، علامات إرشادية، علامات تنظيمية لمنع أي كثافات أو تراكمات مرورية. أيضا تم تعزيز أعلى الكباري ومخارج ومداخل الأنفاق بخدمات مرورية مكثفة لمتابعة الحالة المرورية والتعامل مع أي عوائق مرورية قد تحدث نتيجة الأعطال المرورية وسحب تلك السيارات حتى لا يكون لها تأثير سلبي على الكباري وداخل الأنفاق، مما يؤدي إلى تزاحمات وتراكمات مرورية دون مبرر. الحالة الجوية وارتفاع درجات الحرارة ساعد بشكل كبير على الرؤية والقيادة الآمنة، مما يزيد من حركة سير السيارات بالصورة الطبيعية داخل محافظات القاهرة الكبرى، مما يساعد بشكل أكبر على تسهيل الحركة المرورية. كافة مناطق الأعمال تم تعزيزها بخدمات مرورية مكثفة، وكذلك بالنسبة لأماكن المتنزهات ما بعد الإفطار تم تعزيزها أيضا بخدمات مرورية مكثفة بهدف منع الانتظار الخاطئ والوقوف الممنوع وإرشاد قائد السيارات إلى ساعات الانتظار البديلة. من ضمن الأعمال التي تمت تطويرها خلال هذا اليوم ومن أمس نفق الأزهر، حيث تم تعديل مواعيد غلق نفق الأزهر حتى الساعة 6 صباحا، من الساعة 2 صباحا، وليس من الساعة 12 ليلا، حتى يسمح بتلك الكثافات المرورية الموجودة في الشارع المصري خلال شهر رمضان المبارك. ونظرا لتلك المنطقة بتشهد منشآت دينية هامة يتردد عليها السادة المواطنين، ما عدا يومي الخميس والجمعة لا يوجد غلق لنفق الأزهر، وإنما هتكون فيه الأمور طبيعية وعلى مدار ال 24 ساعة نظرا للأجازة الرسمية يومي الخميس والجمعة. أيضا تم تعزيز الخدمات المرورية على منافذ القاهرة الكبرى بالنسبة للطرق السريعة، سواء القادم من القاهرة اسكندرية الصحراوي أو طريق الفيوم الصحراوي أو طريق القاهرة السويس الصحراوي أو طريق أسيوط الغربي، بهدف سحب تلك الكثافات ذهابا وإيابا بمناسبة توجه السادة المواطنين إلى المحافظات الأخرى للإفطار أو لأداء بعض الأعمال اتجاه القاهرة والعودة مرة أخرى إلى محافظات موطنهم الأصلي. الكثافات المتحركة موجودة على مدار اليوم الكامل وكافة المناطق الساخنة، أبرزها شارع صلاح سالم في الاتجاهين، أعلى كوبري 6 أكتوبر في الاتجاهين، أيضا بالنسبة لشارع رمسيس اتجاه ميدان رمسيس اتجاه شارع الجلاء، أيضا شارع الخليفة المأموني اتجاه النفق العباسية، أيضا كذلك بالنسبة لمحور 90 الجنوب و90 الشمالي بمدن التجمعات الجديدة، أيضا أعلى الطريق الدائري القادم من جنوب القاهرة اتجاه شرق القاهرة، وأيضا القادم من القاهرة اتجاه الجيزة وتحديدا اتجاه منزل ميدان الرماية. أيضا كثافات متحركة حاليا بشارع مصر السودان في الاتجاهين والقادم متجه إلى ميدان القبة، أيضا أعلى كوبري القبة المعدني اتجاه منزل طريق السواح، أيضا كذلك بالنسبة للقادم من منزل كوبري الجامعة اتجاه ميدان النهضة اتجاه شارع الجامعة. يمكن دي أبرز الكثافات المتحركة الموجودة حاليا، بالإضافة إلى الكثافات المتحركة والمعتادة يوميا بالنسبة للقادم من مناطق المعادي اتجاه الكورنيش اتجاه مناطق المانيال ومناطق وسط المدينة. المتابعة الميدانية مستمرة على مدار اليوم الكامل بهدف تحقيق الانضباط المروري في الشارع المصري. دائما وابدا في نهايه الفقره المروريه بنناشد الساده قيادة السيارات الالتزام بقواعد واداب المرور، التعاون مع رجال المرور، وان شاء الله رحله سعيده للمصريين.